زي ما مشهور عن مصر إن هي بتضم الملايين من القطع الأثرية والمعابد والمومياوات، سواء المصري الفرعوني منها أو اليوناني والروماني. ومش بس كده، دي كمان فيها مدينة الأقصر لوحدها واللي بتضم تلت آثار العالم أجمع. لكن ورغم كل ده خرج من أرض مصر الملايين من القطع الأثرية. إيه هي القطع الأثرية دي وإيه حكايتها؟ إزاي خرجت من أرض مصر؟ هل اتسرقت ولا كانت في صورة هدايا؟ ده هيكون موضوع حلقتنا النهاردة، آثار مصرية في الخارج. خليكم معانا. خلونا في البداية نتكلم بلغة الأرقام ونحاول نقول رقم كده تقريبي وصلت ليه آثارنا في الخارج. هنلاقي مثلا في المتحف البريطاني اللي في لندن 100,000 قطعة أثرية مصرية، ده بالإضافة كمان لمجموعة وندروف واللي تم إهدائها للمتحف سنة 2001، ودي لوحدها كانت بتضم 6 مليون قطعة أثرية. كمان في متحف برلين هنلاقي فيه 80,000 قطعة، في متحف اللوفر فيه 50,000 قطعة، في متحف الفنون الجميلة في بوسطن فيه 40,000 قطعة، كمان في متحف أكسفورد في المملكة المتحدة في 40,000، وفي المتحف المصري في إيطاليا في 32,000، والمتحف الشرقي في شيكاغو في 30,000 قطعة، كمان متحف كامبريدج في 16,000 قطعة، ومتحف تاريخ الفن في فيينا في 12,000 قطعة، وكمان متحف مانشستر في بريطانيا 16,000، وبيعادلوا بنفس الرقم بالظبط متحف العالم في إنجلترا ب 16,000 قطعة برضو. دي طبعا مش كل آثارنا في الخارج، ولكن دي نسبة كبيرة جدا منها. بتبدأ حدوتة خروج الآثار المصرية من أرض مصر وقت احتلال الرومان ليها، يعني بعد حكم ملوك الفراعنة مباشرة. هنلاقي في البداية أول القطع اللي خرجت كانت المسلات. عشان تفهم إيه هي المسلة، أولا هي عبارة عن عمود بيكون على شكل رباعي، القاعدة بتاعته بتكون عريضة وبيبدأ يضيق كل ما بيوصل للمقدمة بتاعته في الأعلى، ولغاية ما بيوصل لأعلى قمة ليه بيكون متخذ من فوق شكل هرمي، والشكل ده كانوا دايما الفراعنة بيعملوه من الذهب. ده لأن المسلة كان الغرض الوحيد منها هو إن الملك ينقش عليها تاريخ معاركه الحربية اللي فقط انتصر فيها، فبالتالي وجودها بالهرم الذهبي اللي فوق اللي كل ما الشمس بتنزل عليه بيضيء بتكون بمثابة فنار لانتصار ملك عظيم موجود هنا على الأرض دي. وهنلاقي المسلات دي خرجت من مصر راحت لدول تانية زي إيطاليا، فرنسا، أمريكا وإنجلترا، علشان يتبقى في مصر صاحبة الأرض فقط 6 مسلات، ولكن كان لإيطاليا النصيب الأكبر بحوالي من 14 ل 16 مسلة. وكان من أشهر المسلات دي مسلة سموها بالمسلة الملعونة، وده لأن كل حد تقريبا بيفكر انه يعمل اي حاجه فيها كان بيتوفى، زي مثلا تحتمس الثالث واللي هو صاحب المسله نفسها، حاول ان هو يبنيها بعد انتصاره الحربي ووصى رجاله بكده، ولكن مات قبل ما تكتمل. وهنا بدا حفيده اللي هو تحتمس الرابع انه يمسك الموضوع من بعده ويحاول يكمل المسله، واللي قدر فعلا انه يتم بناها. ولكن جاء من بعده قسطنطين واللي قرر انه هياخدها لعاصمه ملكه بيزنطة، لكنه نقلها الاول لشواطئ اسكندريه علشان منها ينقلها لبيزنطة، لكن حصلت مشاكل كتير في نقلها واللي خلتها تفضل موجودة على شواطئ اسكندرية لمدة 27 سنة. وجي من بعده هنا ابنه قسطنطينوس واللي حاول يكمل حلم أبوه، واللي بالفعل أمر بنقلها لغاية ميدان ماكسيموس واللي فضلت موجودة هناك لفترة من الزمن، وبعدها انتقلت لميدان الفاتيكان في روما واللي موجودة لغاية وقتنا الحالي في نفس المكان، ولكن أزالوا القمة الهرمية بتاعتها وأضافوا الصليب كرمزية منهم لانتصار المسيحية على الوثنية. المسلة دي كمان وراها كده معلومة تانية ولكن غير مؤكدة، وهو إن في قمتها كان موجود جرة ذهبية. الجرة دي كانت بتضم رفات يوليوس قيصر واللي تم إزالتها فيما بعد. هنلاقي كمان من أشهر المسلات الموجودة في إنجلترا هي مسلة كليوباترا واللي موجودة على نهر التيمز بعد ما كانت موجودة في محافظة اسكندرية في مصر، وتحديدا في محطة الرمل أمام فندق سيسل. لكن المسلة دي اتعرضت لشوية دمار أثناء ضرب ألمانيا لمدينة لندن سنة 1941، والإنجليز هنا ما حاولوش إن هم يرمموها وسابوها على وضعها ده علشان تفضل دليل حي موجود على ضفاف التيمز تثبت همجية ألمانيا وضربها للندن. ومش بس كده، دول كمان ضافوا لها تمثالين على يمينها وشمالها على شكل اسدين زي بالظبط ما كان بيصورهم المصري القديم في تماثيل. مسلة تانية برضو كليوباترا ولكن هنلاقيها المرة دي في امريكا، موجودة في ساحة السنترال بارك في نيويورك، ودي اهداها الخديوي اسماعيل بعد ما قال اشمعنى يعني جدي محمد علي عمال يهدي من اثار مصر، انا كمان ههدي المسلة دي لامريكا، وده لان صاحب الاثر فقط هو اللي بيقدر قيمته ومعناه.
تعالى بقى هنا بص كده على الصورة دي صورة لمعبد الأقصر. هتلاقي على الشمال كده في مدخله في مسلة كبيرة واقفة. المسلة دي بترجع للملك رمسيس الثاني. لكن هل المصريين القدماء كانوا من عدم السيمترية والإهمال الهندسي بأنهم يعملوا مسلة واحدة بس على الشمال وما يعملوش مسلة على اليمين؟ كان بالفعل موجود مسلة على اليمين برضو بترجع للملك رمسيس الثاني، ولكن تم إهدائها لفرنسا. المسلة دي موجودة حاليا في ميدان كونكورد في فرنسا، واللي هتلاقي محفور على جدارها نقش هام جدا بيخص الملك رمسيس الثاني، وبيصور لك قد إيه كانت الملوك المصرية القديمة ليها مهابة. النص بيقول: رمسيس قاهر كل الشعوب الأجنبية، السيد على كل من لبس تاج، المحارب الذي هزم الملايين من الخصوم والأعداء، والذي خضع العالم كله لسلطانه، معترفا بقوته التي لا تقهر. ومش بس العالم الغربي اللي خد مسلات من مصر، ده كمان تركيا هنلاقي فيها مسلة لتحتمس الثالث واللي اتاخدت من معبد الكرنك، واللي هي موجودة حاليا في ميدان السلطان أحمد. لكن خروج الآثار من مصر ما وقفش بس عند المسلات، بدأت كمان قطع أثرية ثمينة وبرديات تخرج من مصر. قبل ما نقول إيه هي أهم القطع اللي خرجت، خلونا الأول نتكلم عن شخصيتين كان ليهم دور كبير في خروج آلاف من القطع الأثرية من مصر. أول شخص منهم وهو كان إيطالي الجنسية، كان اسمه جوفاني باتيستا بلزوني. جوفاني ده كان من بدوفا في إيطاليا، وكان معروف إنه هو من أسرة متوسطة الحال. سافر إنجلترا سنة 1803، اتجوز وبدأ يشتغل في السيرك هناك، ومن بعدها وتحديدا سنة 1815 بدأ يوصل مصر. كان وقتها قنصل الانجليزي في مصر واحد اسمه هنري سولت. هنري سولت ده تقريبا كان هو اللي متبني جوفاني بلزوني طول فترة حياته، وبالتالي جوفاني كمان كان بيحب انه يرد له الكرم ده، فكان بيروح لمحمد علي باشا ويحاول انه يقنعه يبدأ يهدي القنصل البريطاني ده هدايا ثمينة من آثار مصر، يعني بحجة تحسين العلاقات ما بين مصر وبريطانيا. بدأ جوفاني يتنقل من مكان لمكان في مصر، فمثلا راح منطقة الأهرامات وسقارة واكتشف فيها غرف الدفن الموجودة في الأهرامات، وكمان حفر اسمه بالخط العريض جوه غرفة الدفن. ومن بعدها راح منطقة الأقصر واللي كان شايفها زي كنز ليه، وكمان راح وادي الملوك واكتشف مقبرة سيتي الأول ومقبرة رمسيس الثاني، وراح أبو سمبل والفيوم وسيوة والنوبة. لكن هل هيخرج من كل ده كده ببلاش؟ لا، ده كان كل حاجة بياخد منها مجموعة من الآثار يهربها لبلاده ولإنجلترا، وهو كمان كان بياخد لحسابه الشخصي برضه مجموعة من الآثار من كل مكان يروحه. أصبح عنده حصيلة تخليه يفتح متحف خاص ليه، والكلام ده حصل فعلا في إنجلترا سنة 1821 لما فتح متحفه الشخصي واللي استمر لمدة سنتين. وكمان يوم الافتتاح بدأ إنه يجيب مومياء ويفك لفائفها علشان يكشف لهم أسلوب التحنيط الفرعوني. الشخصية التانية معانا وهي شخصية مسيو أوغست فرانسوا مارييت، أو زي ما تسمى بعد كده في مصر مارييت باشا. الشخص ده كانت فرنسا بعتاه، وكانت مهمته هي الحصول على لفائف بردي مهمة بترجع لأيام المسيح. فكانت مهمته إنه يروح مصر يبدأ يلف على الأديرة ويتكلم مع الرهبان فيها ويبدأ يجمع البرديات دي. قعد فترة في اسكندرية في ضيافة شخص كان مشهور وقتها اسمه زيزينيا، ولكن رهبان اسكندرية ما طلعوش أي بردية تخصهم من الكنائس، علشان من اسكندرية ينتقل لسقارة ويبدأ هناك يكتشف مقبرة العجول السرابيوم. ومن بعدها بدأ يلف مصر ويكتشف من هنا وهناك مجموعة كبيرة من الآثار، واللي كان كتير منها بيبدأ يحوله على بلده فرنسا. ولكن بعد فترة من الزمن بدأت الروح المصرية تغلب عليه، بدأ يقرر إن أي آثار هيكتشفها هيبدأ يحطها في مخازن مصرية أصيلة. وكان وقتها المتحف المصري موجود في بولاق، كانت ليه مخازن بيتم تخزين فيها الآثار المكتشفة. لكن مخازن بولاق دي مع الوقت ولضيق المكان بدأت تتلف الآثار فيها، فهنا قرر القصر الخديوي إنه يفتح جزء منه ويكون ملحق خاص للآثار لحين افتتاح متحف تاني أكبر. وهنا كانت فكرة أوغست مارييت لافتتاح المتحف المصري اللي كان موجود في التحرير. أشرف على بناء المتحف ده وافتتاحه، وكمان نقل الآثار من بولاق للمتحف الكبير. وحتى بعد وفاته مصر مرضتش تتنازل عنه، بدأ يتبنى له ناموس على باب المتحف المصري يتحط فيه جثمان، وتحط كمان تمثال ليه كان ورا الناموس مباشرة. ومن هنا نروح بسرعة على أهم القطع الأثرية اللي موجودة حاليا خارج مصر. هنلاقي أول حاجة إن في 700 قطعة أثرية، ودول اتنقلوا من مصر للمتحف القومي في البرازيل. قعدوا هناك فترة من الزمن، ولكن سنة 2018 وتحديدا في سبتمبر اتعرض المتحف لحريق ضخم. الحريق ده دمر كل القطع المصرية اللي كانت موجودة في المتحف. من ضمن القطع اللي ضاعت في الحريق ده كان تابوت مشهور لمغنية من معبد آمون، بالإضافة لتماثيل تانية لكهنة، وكمان لوحات فنية جنائزية. هنلاقي كمان تمثال مشهور لسيخي مكاو وزوجته. التمثال ده خرج من مصر
سنة 1849 التمثال ده اشتراه واحد خواجة اسمه ماركيز نورثامبتون، من بعده بدأ أبنائه وأحفاده يهدوه لمتحف نورثامبتون في بريطانيا. لكن اللي أثار الجدل حوالين التمثال ده هو إن المتحف وفي سنة 2016 بدأ يقرر إنه يعرضه للبيع بقيمة 16 مليون دولار، وهنا طبعا الحكومة المصرية غضبت وصارت وتدخلت في الموضوع وتم منع عرضه من البيع. وهنا اتقال لهم إن الآثار المصرية في الخارج أبدا مش بأغراض تجارية، ولكن هي بغرض العرض والثقافة فقط. نيجي هنا لأهم قطعة أثرية خرجت من مصر واتحطت في متحف أوروبي، وهو التمثال النسفي للملكة نفرتيتي. التمثال ده عثر عليه فريق ألماني كان بيقوم بأعمال التنقيب في مصر سنة 1912. قعد يتنقل التمثال ده من مكان لمكان لغاية ما استقر في مكانه الحالي والأخير وهو متحف برلين الجديد. لكن حصل جدل كبير حوالين التمثال ده سنة 2003. اللي حصل إن كان في 2 فنانين من المجر، أندراس جاليك وهافاس بالنت، الاتنين دول عرضوا على المتحف المصري في برلين إن هم يعملوا التمثال ده تجديد ويبدأوا يضيفوا له جسد سيدة عارية يكمل باقي التمثال. تمثال كده مصنوع من البرونز علشان يبدأوا ان هم يصوروا فيديو يتعرض في بينالي في فينيسيا. والمشروع ده اتسمى بجسد نفرتيتي، وكان الهدف منه على حسب وجهة نظرهم هو إظهار قد ايه التمثال عظيم، وانه كمان كان رابط ما بين الفن المعاصر والفن القديم. ودي تحديدا كانت النقطة اللي عجبت مدير المتحف فيلدونج، وبناء عليه وافق على فكرة الفنانين المجريين دول. لكن هنا الأثريين والمسؤولين عن الثقافة في مصر بدأوا يعتبروا الموضوع جريمة. انتوا بدأتوا كده تهينوا رمز كبير من الرموز المصرية القديمة. يعني ايه تحطوا راس ملكة مصرية قديمة على جسد عاري لامرأة؟ ومن وقتها مصر أصدرت قرار صارم بمنع فيلدونج وزوجته من استكمال استكشافاتهم اللي كانوا بيعملوها في مصر. وأعلن وقتها وزير الثقافة فاروق حسني ان كده نفرتيتي مش في ايدين أمينة، وبدأوا بالفعل انهم يطالبوا باسترداد تمثال نفرتيتي تاني، ولكن يعني بشوية مفاوضات كده وكلام استقروا على ان يفضل التمثال في برلين مع بعض الاعتذارات. ولكن برضو فضل الأمر بالنسبة للجانب المصري هو أمر غير مقبول نهائيا. وللعلم التمثال ده بالنسبة لمدينة برلين خلافا لكل الآثار الموجودة هناك هو تمثال شهير جدا وبيستخدم كرمز للمدينة نفسها حتى على الطوابع البريدية الخاصة بيها. مش بس القطع الأثرية والحجرية اللي كانت بتخرج بره مصر، ده كمان برديات مهمة زي مثلا إنجيل يهوذا. إنجيل يهوذا ده تم العثور عليه في صحراء بني مزار في مصر سنة 1972. اتنقلت بإهمال من إيد لإيد لغاية ما وصلت لإيد تاجر من تجار الآثار، واللي باعها لواحد عالم آثار أجنبي. عالم الآثار ده قدر يقدر قيمتها كويس جدا، وبدأ يحاول انه يعالجها علشان يستخرج النقوش اللي فيها بدون ضرر اكتر من كده. وبالفعل قدر يعرف ان النقوش اللي فيها كانت بتوصف علاقة يهوذا الإسخريوطي بالسيد المسيح عليه السلام طوال فترة حياتهم، ما عدا خيانته ليه وتسليمه لليهود. طبعا البردية دي أثارت الجدل شوية وقت ظهورها، ولكن من بعدها بدأت تكون كتب مطبوعة وتسمى بإنجيل يهوذا. تعالى بقى هنا للمفاجأة الكبيرة. خروج الآثار من مصر ما وقفش بس عند القطع الأثرية الصغيرة والبرديات، وإنما كمان اتنقلت من مصر معابد كاملة. بالظبط معابد كاملة بجدرانها بأسقفها بأرضياتها. الموضوع ده كله حصل ما بين عام 1960 لعام 1970، ودي كانت فترة بناء السد العالي. أثناء بناء السد العالي وخزان أسوان بدأت إن مياه الفيضان تتجه لخط تاني خالص، والخط التاني ده بدأ إنه يأثر على الآثار بقى، زي مثلا معبد فيلة الشهير بإنه غرق أكتر من مرة بسبب مياه النيل. وبالتالي مصر لوحدها ما كانتش هتقدر على المهمة التقيلة دي، وهي نقل المعابد والآثار من أسوان لمنطقة تانية تحافظ عليها من غضب النيل. فهنا اتدخلت منظمة اليونسكو لمساعدة مصر، وكمان كان موجود بعض الدول على رأس قائمة المساعدين، منها كانت هولندا وأسبانيا وأمريكا. القصة هنا بدأت بأن هم ساعدونا في نقل المعابد من أسوان ومن أبو سمبل لمناطق تانية أكتر أمان، وبناء عليه قرر الرئيس الأسبق جمال عبد الناصر بأنه هو يشكر الدول دي يهديهم معابد مصرية. أول معبد منهم كان اسمه معبد ديبود، وده تم إهداؤه لمدينة أسبانيا، محطوط دلوقتي في حديقة اسمها بارك ديل أوستي في مدريد. والكلام ده حصل سنة 1960، واللي هنلاقيهم إنهم التزموا بترتيبه المعماري وبعرضه بنفس الشكل اللي كان عليه في أرض مصر، وده تقريبا الشيء اللي عملوه كل الدول اللي تم إهدائها المعابد. ننتقل لمعبد تاني وهو معبد طافا، واللي برضه تم إهدائه ولكن المرة دي لليدن في هولندا. نيجي لآخر معبد واللي تم إهدائه سنة 1978 لنيويورك في أمريكا، وكان معبد دندور، ولكن ده لكبر حجمه تم نقله على 661 صندوق شحن عن طريق البحر لأمريكا. المعابد دي كلها بتلقب بالمعابد المهاجرة.
وبكده تكون انتهت الحدوته بتاعتنا، لكن الاهداءات والاثار اللي بتخرج من بلدنا ما انتهتش لغايه هنا. نستناكم في حدوته تانية جديده، يا رب تكون دي عجبتكم، ولو عجبتكم ما تنسوش السبسكرايب وتدوسوا على زرار الجرس عشان يوصلكم اي فيديو جديد. دمتم بخير.